السلام عليكم. الفلوس غير كتشير مؤخرا في مواقع التواصل الاجتماعي، شكون غتصدق وشكون غتكذب الله تعالى اعلم. الشهب خرج وقال بان ميسة سلام الناجي خدات او عطاها اخنوش 70 مليون سنتيم باش تسكت في الانتخابات ديال 2016. من بعد سيدي ميسة خرجت وقالت تعرض عليها مليار درهم باش تسكت، تعرض عليها من طرف اخنوش. شكون غنصدقوا من هاد الزوج؟ الله تعالى اعلم. المعني بالامر ضربها بسكته وبالطم، وهو رئيس الحكومة. علاش ما يخرجش بتوضيح؟ لماذا؟ علاش؟ واش الناس كيضربوا فيك وانت ساكت؟ غريبة صاحبي. خرج السي عزيز ووضح للناس الله يهديك، واش بصح عطيتي مليار درهم او عرضتي مليار ديال الدرهم على ميسة باش تسكت، ولا عطيتيها 70 مليون باش تسكت؟ بغينا توضيح ولا لا؟ المهم انا غير داوي، ولكن نختم بواحد الخبيرة زويونه. عقلتو على الضجة ديال امير ديزاد والمحاوله ديال الاغتيال ديالو الى اخره، من الناس اللي تم الاكتشاف عليهم انهم شاركوا في ديك المحاولة ديال الاغتيال ديال امير ديزاد هو نائب السفير الجزائري في فرنسا سابقا. اليوم فرنسا خرجت مذكره بحث انعمس دولية ضده، هو اليوم في الجزائر ما عندوش الحق يخرج منها، ماشي مشكل.